السلام عليكم اخوتي الرجاويين المتتبعين لقناه Le Journal Vert، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. لا كنتي انتي ولا انت اول مرة كتشاهدني، خلي لي شي abonné، شي commentaire زوين وشي like. ما نطولش عليكم، كمل هذا نبداو الفيديو. Let's go. ولنا العودة إلى الدوري الاحترافي، بطولة إنوي برو. فريق الرجاء الرياضي اللي غادي يخوض أول مباراة ديالو ضد نهضة البركانية في البطولة الاحترافية إنوي، اللي غادي يكون غدا يوم السبت على الساعة 5 مساء في الملعب العربي الزاوي. هذه المقابلة هذه لما غتكون سهلة، مباراة اللي غتكون صعيبة صعيبة بزاف، بحكم أنك تكون الماتش الأول ديما كيكون صعيب. الماتش الأول إلا ربحتيه كتكون هو بداية ديال الموسم وكتدخل في سباق المنافسة كما سبق وقلتها في الفيديوهات اللي قبل من هذا الفيديو. الماتش الاول اهم ماتش، كنتمنوا ان شاء الله الله يبعد علينا الاصابات، لان الاصابات خصوصا الى توعد لك شي واحد من الركائز او من اللاعب الاساسية كيكون شوية صعيب. وبقى الرجاء الرياضي باقي محلش المنع المحلي باش اللعابه جداد يتاهلوا ونكونوا معولين عليهم بشكل رسمي. ان شاء الله نتمنوا من المكتب او من نادي الرجاء الرياضي يسارع، لان الوقت ما كيرحمش، يفك علينا المنع المحلي ويأهل اللعابه الجدد ان شاء الله، لان عندك الموسم موسم طويل وممكن يكونوا 5 الواجهات. راه سبق وقلتها في الفيديو اللي فات، اللي مازال ما تفرجش يتفرج الفيديو اللي فات. نتمنوا ان شاء الله من فريقنا الغالي يربح، واهم حاجة هي 3 النقاط. التشكيلة اللي غيدخل بها روسمير في حراسة المرمى انس زنيتي، في الدفاع العراسي والخفيفي، في الاظهرة بولكسوت وبالعماري، في الوسط هيرفي وزريده وبوغرين، وفي الهجوم كما العادة نفاتي والزرهوني وبوزو. كنظن نفس التشكيلة اللي دخل بها في الدور التمهيدي الاول في ال retour في دوري عصبه ابطال افريقيا اللي ربحنا 5-0. نتمناو من هذه المقابلة هذه تكون مقابله اللي فيها الاهداف، فيها المتعة وفيها الفراجه، باش الجمهور اللي في ال terrain او اللي كيتفرج في الدار باش يستمتع بهذه المقابلة وتجي مقابله زوينة ان شاء الله. نتمناو الربح فريقنا الغالي و 3 points باش نبقاو في سلم الترتيب والمنافسين مع الفرق الاخرى، بحكم هاد البطولة اللي غتكون بطولة هاد العام شرسة، كاع الفرق داروا انتدابات واعرة وكلشي باغي يربح كأس العرش او البطولة. هنا خوتي الرجاويين كنوصلوا نهاية الفيديو. الا كنتي تي ولا انت اول مرة كتشاهدني ما عليك غير دير abonné وخلي شي commentaire زوين وشي like. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شكرا لكم وتحياتي لكم، الله يعاونكم. Peace.